السلام عليكم، لاباس؟ كنتمنى تكونوا باحوال جيده يا ربي وانتم كتشاهدوا هذا فيديو جديد في القناه. وكيف ما كتشوفوا فيديو اليوم عباره عن وصفه ديال المركز الحامض او الليمون او القارص، كله وكيفاش تيقول لي. المهم حنا كنقولوا له الحامض. كيف ما كتشوفوا هاد الوصفه غتنفعنا ان شاء الله في ايام رمضان. كنجبدوه ونخلطوه مع الماء نقدموه هكاك، اولا نضيفوا ليه بعض الفواكه كالفريز ولا البنان والتفاح ونخلطوها وعصير عندنا منعش وزوين وما كياخدش من وقتنا الكثير. يلا البنات ندوزو على بركة الله نشوف المقادير طريقة التحضير. الا عجبكم المحتوى ديال الفيديو ما تنساوش خليو لي لايك، ولا كنتو جدد في القناة وعجبتكم القناة فاشتركوا وفعلوا الجرس باش اي فيديو حطيته جديد يوصل لكم ان شاء الله. يلا ندوزو ما نطولش عليكم. فبالنسبة للحامض فأنا هنا استعملت كيلو. هنا كتديروا الكمية اللي بغيتو، غير الكمية نص ديالها كنديرو سكر سنيدة أو سكر حبيبات. فأنا استعملت هنا كيلو ديال الحامض اللي غسلته مزيان مزيان وشفتو مزيان، واستعملت معاه نص كيلو ديال سنيدة. استعملتو 2 كيلو فغتستعملو كيلو ديال سنيدة. الوغ هنا عندي البنات بالعبار كيلو، وعندي نص كيلو سنيدة أو سكر حبيبات. فهنا البنات غادي نديرو الليمون، ما غنحتاجوش كاع الحكاكه نهائيا كيف ما شفتوا في العنوان ديال لا فيديو. غادي نصاوبوا المركز ديال الليمون بلا ما نحتاجو الحكاكه. في الحكاكه كتعكز بعض السيدات كتعكز صراحه، ولكن هاد الطريقه ما غتعكزوش على باش تصاوبوا مركز الليمون. الوغ غادي نشدو البنات الموس. انا خديت هذا من الشعر دغيا تيقطع القشره، وغادي نحيدو غير القشره الصفراء، ما نزولوش هذيك البيضه اللي تتكون لداخل. نحيدو داك الرويس داك الشويب اللي تيكون الفوق والتحت، ونحيدو غير القشره الفوقانيه الصفراء. ما نقيسوش كاع هذيك البيضه حيت البيضه تتكون مره. وصافي البنات غنستمر بنفس هكا، نبقى ندير الحامض كامل بحال هكا بشويه، نحيد غير ديك القشيره الصفراء وغادي ندوز على الحامض كامل. ونتلاقاو بلا ما نطول عليكم لا فيديو. من بعد البنات ما ساليت هذيك القشره كامله كيف ما كتشوفوا، فانا جبتها مع طويله غادي نديرها في الطحانه. خاصني هكا نرققها غير باش نتكيس على الطحانه وصافي. غنشدها ونبدا نرققها هكا ظريفات صغيورين، وعاد نديرها في الطحانه. صافي البنات كنجيب هكا الطحانه ديالتي وكندير شويه بشويه وكنطحن. الا كانت هذيك الكبيره تتكون من الاحسن دغيا تربوا عليه، ولا كانت هذه صغيره بحال ديالتي راه شويه بشويه طحنوها راه كطحنوا مزيان. هانتوما البنات فهي تطحنوا مزيان هكاك. صافي هذا هو الجهد ديالو. صافي كنحيدو بعد سباتولا احسن من المعلقه. هكا هاد سباتولا كتحيد كلشي. وصافي دابا غنكمل الطحين ديال هاد القشور كاملين ونتلاقاو بلا ما نطول عليكم. ها انا ساليت هادوك القشور اللي عندي. فوالا هادي هي الكميه اللي تيعطي. هذا هو الجهد ديال الطحين ديالو. صافي راه تطحن مزيان. دابا غنضيف له البنات هذاك السكر سنيده اولا السكر حبيبات. صافي البنات ونخلط مزيان هكا باش تخلي هذاك السكر في مع داك القشور ديال الحامض اولا الليمون الحامض. وصافي البنات دابا ندوزو نعصرو هاد الحامض. هاد الكيلو ديال الحامض كامل غادي نعصروه
في العصارة بغينا العصير ديالو باش غادي نضيفو لهداك القشور د الحامض وديك السنيدة. صافي البنات، فانا عصرت هداك الحامض كامل. الان غادي نضيفو لهاد القشور د الحامض والسكر. وصافي نبقاو نحركو مزيان حتى تندمج ليا داك العصير مع داكشي، ونحيدو دوك الحبيبات ونجيبو واحد السلوفان ونغطيوه البنات. خاصو يبات ليلة كاملة، ولا ديروه في الصباح ويوجد لكم في عشية. انا درتو بالليل، غنخليه ان شاء الله حتى للصباح ونكمل المرحلة الأخيرة. فوالا البنات، انا الصباح حركته، بالليل عاوتاني قبل ما نعس فانا حركته بالمعلقة، وعاوتاني في الصباح كيف فقت حركته. ودابايا ها هو دابا غادي ندوز المرحلة الأخيرة. غادي نطحنو في طحانة مولينكس، غادي نطحنوه مزيان. فمن بعد البنات ما طحنتو، فانا كنجيب واحد الصفاية للعوينات ديالها رقاق، ولا ديال الغربال اللي تيكون رقيق، وغادي نصفيه مزيان مزيان. وغادي نحيد كاع دوك داك التخت اللي كيبقى ديالو. نجيبو البنات واحد الباطة اللي كتدخل هكا المجمد، بحال هاد الباطات ما كيشدوش ليسباس في المجمد. و كنخوي العصير ديالي وكنغطيه وكندخلو الكونجيلاتور حتى كيجمد. هو الصراحه ما تيجمدش، هويا تيبقى بحال السمن، تيبقى بحال هكاك ما تيتلش. كتهزو بالمعلقه كديرو في الكويس، كتهزو معلقه كديروها في الكويس، ولا كان عندكم الضياف ولا جاوكم ناس على غفله كديروهم وكتخلطوا، تزيدوا عليهم الماء بارد، و يمكن لكم تزيدوا عليهم الفواكه اللي بغيتو، كطحنوا كيجي رائع. كيجي واحد العصير اللي زوين. كينفع في رمضان هكا نديرو نزيدو عليه الفريز، شويه البنان، تفاح والما، وصافي. وها هو العصير ديالنا واجد. وديك الساعة السكر تيبقى على حسب الذوق، بغيتو تزيدو من بعد الا زدتو الماء، ما بغيتوش تزيدو كتخليوه راه تيجي. وبالنسبة لداك البقايا حلو. ديال القشور فانا ما كنلوحهمش، كنديرهم حتى هما في بواط وكنديرهم في الكونجيلاتور هكايا. الا كانت شي كيكه ديال الحامض ولا شي حاجه منسبه بالحامض فهي كنسم بها، لان باقا فيها ديك التنسيمه ديال الحامض زوينه. وكان هذا هو الفيديو ديالي ديال اليوم، كنتمنى لكم فرجه ممتعه، وكنضرب لكم موعد في لا فيديو الجايه.